مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. مشاهدينا مرحبا بكم. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء. مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. تواصل القوات التركية وقيادة أمن جمهورية شمال قبرص التركية مناورات عاصفة البحر الأبيض المتوسط التي تستمر حتى يوم الخميس المقبل. تواصل القوات التركية وقيادة أمن جمهورية شمال قبرص التركية مناورات عاصفة البحر الأبيض المتوسط التي تستمر حتى يوم الخميس المقبل.